أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البينة مدنية وهي 8 آيات. सूरह बैयिना मदनी सूरत है और इसकी 8 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लम यकुनिल लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताबि वल मुश्रिकीन मुनफक्कीन हत्ता तअतियहुमुल बय्यिनह। लम यकुनिल लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताबि वल मुश्रिकीन मुनफक्कीन हत्ता तअतियहुमुल बय्यिनह। रसूल मिनल्लाहि यत्लू सुहुफन मुतहहरह। रसूल मिनल्लाहि यत्लू सुहुफन मुतहहरह। फीहा कुतुबुन क़य्यिमह फीहा कुतुबुन क़य्यिमह वमा तफ़र्रक़ल लज़ीना ऊतुल किताब इल्ला मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनह। वमा तफ़र्रक़ الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم
خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم.